لحد حسي تقريبا ساعتين، لا في عفاريت ولا جن ولا اي حاجه هنا. يعني مش مصدقني؟ انا هكدب عليك ليه؟ والنور القاطع ده. يا اخي ما عارف، ممكن ما دفعت الفاتوره، ما سويت اي حاجه. عادي يا عبود، انا عارفك يعني. عبود ده شنو ده؟ مش في وشي يا بني ادم. طيب ده شنو؟ ده الجهاز اللي هيساعدنا نتواصل مع العفاريت اللي في المكتب. انت ما شفتش فيلم انسيديوس؟ مرسيدس. فيلم الرعب ذاك اللي فيه عملوا منه اجزاء كثيره. ايوه. لا انا ما شفته. عبود اسمع، انا شايف ان انت عندك كل حاجه انت محتاجها هنا وكل شيء يعني، وعفاريت واجواء كلها. خلي عليك الله اقعد برا. لا ازاي؟ انا جايبك عشان تصورهم. صور منه؟ العفاريت. يا راجل عايزك تمسك الكاميرا دي وتخليك جنبي طول الوقت عشان توثق اللي هيحصل. بسم الله مش طريقين. اتفقنا على كده. عبود دي شنو؟ دي الكاميرا اللي هعرف اشوف بيها العفاريت. والجهاز منلحق له طيب. خلصنا؟ ريتا جيتي في وقتك، ظبطت لك الجهاز زي ما قلتي. برافو عبود. ريتا انت بتعمل شنو؟ ريتا بتعمل شنو؟ انتوا سكرتوا كل الابواب؟ كله مقفول ما عدا الباب الخلفي. طيب روحوا تاكدوا انه كل الابواب مسكره، يلا. لك الله طلعوني بس قبل ما تقفل الابواب عليك، الله بص يدكم. هل هناك فعلا عفاريت واشباح؟ هل يظهرون لنا؟ هل حكت جدتك ذات ليلة عن قصة غريبة لا تفسير لها سوى القوى الخارقة للعفاريت؟ هل لعبت في طفولتك أمام بيت مسكون؟ هل جرؤت على اقتحامه؟ هل سمعت مرة حكاية أن جارتك ملبوسة من جنين؟ هل صدقت هذه القصص أم شككت وبحثت عن تفسير علمي لها؟ لا يهم ما تقتنع به الآن، المهم أن السينما استطاعت وبنجاح أن تقدم أفلاماً مثيرة عن عالم الجن والأشباح، أفلام جعلت القشعريرة تسري في أوصالك من شدة الخوف، وبقيت بعض مشاهدها راسخة في ذاكرتك حتى اليوم. هذا شنو اليوم ده؟ عبود طلع لي هنا بوس يدك. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن أفلام الجن والأشباح والأرواح والعفاريت. عالم السينما مليء بالأعمال التي تناولت حكايات الجن والأرواح، فهي قصص تشد انتباه الجميع، خصوصاً إذا تم تنفيذها بشكل متقن وبعيداً من الاستخفاف بعقول المشاهدين. هناك فيلم أجمع عليه النقاد والجمهور ورسخ مكانته في تاريخ السينما كأول فيلم رعب يرشح لجائزة الأوسكار. عرفتوا أي فيلم؟ بونجور ريغن. بونجور. أنت جن ولا عفريت ولا شو؟ La plume de ma tante. بالطبع هذا هو فيلم The Exorcist. Until she rots and lies stinking in the earth. أشهر فيلم تناول موضوع الجن والمس الشيطاني. منع الفيلم من العرض في العديد من البلدان وواجه صعوبات مع لجان الرقابة قبل عرضه، لكنه بالرغم من كل هذا حقق نجاحاً جماهيرياً مذهلاً. على فكرة ما راح أكمل مع كل هالأصوات. What's that? هلأ بتعرفي. You keep it away. وجهت اتهامات كثيرة للفيلم بأن له تأثيراً شيطانياً على كل من شاهده، فقد ظهرت حالات إغماء بين الجمهور داخل صالات السينما بعد أن صدمتهم بعض المشاهد المرعبة. أحيط الفيلم بهالة مخيفة من الأخبار عن أشياء مريبة حدثت أثناء تصويره، مثل الحريق الغامض الذي دمر أحد مواقع التصوير بالكامل، ولم يتم إنقاذ شيء سوى غرفة نوم الطفلة ريغن المصابة بالمس الشيطاني.
بعد انتهاء التصوير لقي الممثل جاك ماغورن حتفه إثر إصابته بالإنفلونزا، وكذلك توفيت الممثلة فاسيليكي مالياروس ليصبح The Exorcist أول وآخر ظهور لها على الشاشة. توفي أيضاً أحد حراس الأمن وعامل من فريق المؤثرات بشكل مفاجئ، وفي المجمل تم حصر 9 وفيات في فريق العمل قبل عرض الفيلم وبعد عرضه مباشرة، مما جعل البعض يظن أن الفيلم كان ملعوناً بالفعل. يستند الفيلم إلى وقائع حقيقية وروايات وشهود عيان من سجلات قساوسة الجيسويت التي توثق عملية طرد الأرواح الشريرة التي قاموا بها على صبي صغير يدعى روليندو عام 1949، حيث روي أنه كان يتمتم بلغة عجيبة وتظهر على جسده كلمات تشبه التقرحات الدموية تتغير بمرور الوقت. شو بكون قصته؟ يا ريت الريموت بتاعك ده في يوم من الايام يجيب لي سكته قلبيه. واقفين عشان جاهزين نصور العفاريت، مش كده يا عزام؟ لا مش كده يا عبود. شفتوا شيء؟ سمعتوا شيء؟ ده انا بتكلم فيه صراحه، الى الان لا سمعنا ولا شفنا حاجه. اهو يا دوب سمعنا وشفنا. عزام امسك الكاميرا دي وصور. شو وراي؟ بعد النجاح الضخم لفيلم The Exorcist، أنتجت العديد من الأفلام التي تناولت حكايات الشياطين والأرواح مثل The Omen, The Child و The Amityville Horror، لكن سرعان ما قل الاهتمام بهذه النوعية من الأفلام، خصوصاً أن بعضها لم يستطع التفوق على ما قدمه The Exorcist. إلا أن الوضع تغير، ومع بداية الألفية الجديدة زاد الإقبال على هذه الأفلام، فشاهدنا ستيغماتا، The Last Exorcism, The Exorcism of Emily Rose, The Rite و The Possession، بالإضافة لسلسلة The Conjuring التي نجحت نجاحاً ساحقاً منذ طرح أول أجزائها. مما شجع شركة المنتجة وارنر براذرز إلى خلق عالم متعدد من هذه السلسلة، تضمن أفلاما ناجحة أيضاً مثل أنابل كرييشن وأنابل كومز هوم. البيوت المسكونة ظاهرة قديمة جداً، ففي كل مدينة في العالم هناك على الأقل بيت واحد يعتقد الناس أنه مسكون، وهو ما شكل نواة للعديد من أفلام ومسلسلات الرعب مثل مسلسل The Haunting of Hill House المبني على رواية بنفس الاسم، حيث يحكي عن عائلة تنتقل إلى بيت معزول ليتضح فيما بعد أنه مسكون بالأشباح. وحديثاً رأينا تجربة مصرية في مسلسل ما وراء الطبيعة المبني على روايات الكاتب الراحل أحمد خالد توفيق. المسلسل يحكي عن بيت مسكون بشبح طفلة تدعى شيراز، يحاول طبيب أمراض الدم رفعت إسماعيل تقصي الأمر لمعرفة سر هذا الشبح المخيف. ريت هذا شيء عزام، صورني وانا ماسك الفانوس. اللي ده وقته هسي؟ صورني وبلاش غلبة. الساعة 10:30 بالليل واحنا دلوقتي رايحين ناحية الصوت الغريب. عبود انا اللي قلت صوت غريب. شنو؟ الصوت الغريب على الاسم. لا حول ولا قوة الا بالله. ايه ده طلع جنب مسلم؟ كنت بطلع حكي، خلينا نركز. شو وراي؟ عبود؟ هيدا إلك؟ يا جماعة المشهد ده أنا عارفه. اللعبة البريئة دي هتتحول تبقى وحش كاسر ياكلنا كلنا. شفتوا؟ ما في شيء.
شنو؟ ايش فيكم؟ يا حسن وقفت قلبي يا حسن. يا اخي عليك الله بدل الحركات اللي قاعد تسويها فهذه ساعدنا في الموقف اللي احنا فيه ده يا اخي. ايش فيكم؟ عبود قال انه سمع اصوات وشاف اشياء غريبه بالمكتب، فجينا نشوف شو القصه ونساعده. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الصوت اللي في كان ذا اكزورسيست. لا، هذا نفس الصوت اللي موجود بذا كونجرينج. لا، زي الصوت اللي في ايفل ديد. يا جماعه ده الصوت ذاته بتاع انسيديوس. انا شفت الجزء الاول بس. خلنا من الجزء الاول. يا الرابع صار صج. شو نسوي الحين يا عبود؟ شوف لك مكتب غيره يا عبود. لا ازاي؟ دي شقة جدي الله يرحمه، وبعدين مش هلاقي مكان واسع زي ده وما عنديش فلوس ادفع ايجار. It was a gift from my mom for my birthday. I don't know where she got it, but we are beyond terrified. ما الشيء الذي لن تتصور أنه سيتحول لمصدر للرعب؟ دمى وألعاب الأطفال، مش هيك؟ صناع أفلام الرعب تعاملوا مع هذه الدمى البريئة بعيونها التي لا ترمش وابتسامتها الثابتة باعتبارها مصدراً دائماً للرعب، فجعلوها تتحرك ليلاً وتقتل أصحابها وتحرق المنازل وتتسبب في العديد من الحوادث المخيفة. الحضارات القديمة في إفريقيا وأوروبا وغيرها كانت تستخدم الدمى في أعمال مرتبطة بالسحر، فالكثير من الأساطير الشعبية تحكي عن دمى تسيطر عليها الأشباح والشياطين. ومن هنا بالذات بدأت السينما رحلتها مع أفلام الدمى المسكونة. ظهرت الدمى المخيفة في بدايات السينما في أفلام مثل The Great Gabble, Dead of Night و Devil Doll. لكن الفيلم الذي حقق نقلة هو Child's Play الذي ظهر عام 88. ربما تذكرون اسم الدمية القاتلة فيه تراكي. أعجب الفيلم الجمهور لدرجة أنه حقق 44 مليون دولار في شباك التذاكر، رغم أن ميزانيته لم تتخطى 9 ملايين دولار. هذا النجاح كان سبباً في صدور 6 أجزاء أخرى من الفيلم. قد تكون هذه القصة مخيفة، لكنها ليست أكثر إخافة بالتأكيد من أنابيل، الدمية المسكونة الأكثر شهرة في تاريخ السينما. لقيتها. دي منو دي؟ أنابيل. أنابيل؟ أنابيل، بس نسخة تايواني. أنا قلت نجيبها نحطها في المكتب عشان الجن يخش فيها، بعدين نرميها بعيد وبكده نكون اتخلصنا من الجن. انت ايش دراك انه جن؟ يمكن يكون شبح او روح بني ادم اللي في المكتب قبلك. هتفرق في ايه يعني، شبح ولا جن ولا عفريت؟ تفرق في شنو؟ وتسمي نفسك خبير سينمائي؟ لا، في فرق. احنا لما نتكلم عن افلام مثل الجن، عندك افلام مثل ذا كونجورينج، ذا اكزورسيست، ايفل ديد، الانس والجن، التعويذه. هذه افلام تتكلم عن الجن اللي فيها شيطان يدخل في جسم الانسان. لكن لما نتكلم عن الارواح والاشباح غير. هناك نتكلم عن افلام هاوس اون هانتد هيل، ذا هونتينج، ذا اذرز، ذا شاينينج. هذه الافلام تتكلم عن الاشباح، وهي عباره عن ارواح ناس ماتت من فتره طويله لكن ارواحهم متعلقه في الارض. يعني مثلا انت لو مت بعد عمر طويل وروحك متعلقه في الارض، هني تكون شبح. فهمت الحين؟ طيب وكاسبر ده يتواحد فيهم؟ كاسبر ايه يا عزام، احنا في ايه ولا في ايه؟ دي كلها مجرد افلام، احنا دلوقتي على ارض الواقع. مجرد أفلام؟ لا يا عبود، فيها أفلام مبنية على قصص حقيقية. قصص حقيقيه؟ إيه، فيلم The Conjuring مبني على قصة حقيقية، قصة إد ولورين وارن. هول محققين بالأمور الخارقة وما وراء الطبيعة، يعني متخصصين بهيدي الشغلات، الأرواح والأشباح. قصة الفيلم بتحكي عن حادث صار معهم لما كانوا بحققوا ببيت برود آيلاند مسكون بروح ساحر شرير كان عايش بالقرن ال19. أنا شك صراحة في هذه القصص. وفي فيلم تاني The Amityville Horror بيحكي كمان عن قصة تانية من تحقيقات الثنائي وارن، عن قصة جورج وكيثي لودز اللي شافوا أشياء مرعبة وسمعوا أصوات غريبة ببيتهم، شافوا السيل الأخضر بيطلع من الحيطان، خيالات شيطانية، بقع غريبة بالغرف. يا جماعه ابوس يدكم كفايه عليك الله. في كمان فيلم أنابيل. وين تليفونه؟ أنابيل اللي بدأت حكايتها في السبعينات لما طفلة صغيرة اسمها دونا جات لها لعبة هدية في عيد ميلادها.
اللعبة كان اسمها أنا. دونا كانت بتصحى كل يوم تلاقي ورقة مكتوب عليها ساعدني جنب اللعبة، وكل ليلة اللعبة وضعيتها كانت بتتغير من غير ما أي حد يقرب لها، ده غير الأصوات الغريبة اللي كانوا بيسمعوها في البيت. وبرضه آد ولورين وارن هما اللي اكتشفوا إن اللعبة فيها مس شيطاني. عارفين يعني إيه مس شيطاني؟ يعني شنو؟ مس شيطاني. واللعبة لحد دلوقتي موجودة ومحفوظة في متحف الخوارق بتاع آد ولورين وارن. هم في اللي إيد ولورين وارن هم اللي يشوفوا الأشباح؟ سلام قول من رب الرحيم. دي أكيد رسالة منهم. مكتوبة بالدم. دم لا يا جماعة، دم لا بالله. عزام ارفع الكاميرا وصور. بالله ده وقته يا عبود، كاميرا شنو حسي؟ لازم نوثق كل حاجة ممكن نفهم اللي بيحصل. وزي ما انتم شايفين الجن او العفاريت او الارواح ايا كان يعني بتحاول تتواصل معانا. وواضح من كلمة ساعدوني إنها بتعاني وعايزانا نساعدها. أنا والله بعاني. وواضح إن الكلمة مكتوبة بالدم، بس يا ترى دم مين؟ عبود شنو الدم اللي في يدك؟ مفيش حاجة. المهم الكلمة اللي مكتوبة يا بني آدم أنت بتعمل إيه؟ هذا مو دم، ده شنو طيب يا حسن؟ هذا قلم تلوين، شنو؟ نفس لون الدم اللي على الطوفة. من وين اجى هاللون يا عبود؟ يا جماعة ما تركزوا في اللي إحنا فيه ده. عبود شو مخبي في يدك؟ مش مخبي حاجة، أنا أخبي حاجة ليه؟ شنو ذي؟ هيدا الجهاز اللي عم يعمل كل هالأصوات اللي عم نسمعها. عبود شكله كان حابب يعمل فيلم رعب وبده ايانا نساعده بالتمثيل، بس من دون ما نعرف. مش هيك مسيو عبود؟ ليه كده يا عبود؟ ليه؟ يا جماعة أنتوا مش فاهمين، ده كان هيبقى أعظم فيلم رعب فاوند فوتج اتعمل في التاريخ. فيلم رعب وأبطاله مش عارفين إنهم في فيلم رعب. فيلم رعب عيل ها؟ أنا اللي بخلي حياتك رعب في رعب. ما فعله عبود ليس بغريب في صناعة السينما، فقد ظهرت موجة من الأفلام التي تناولت فكرة الجن والأرواح، ولكن بشكل سينمائي مختلف يسمى بالفاوند فوتج. وهو أسلوب يعتمد على تصوير فيلم كامل بكاميرا صغيرة محمولة ليظهر وكأن مشاهده حقيقية تم تصويرها من قبل أشخاص عاديين غير محترفين، وأن هذه اللقطات تم العثور عليها فيما بعد اختفاء أصحابها. اشتهر هذا الأسلوب بشكل كبير مع فيلم The Blair Witch Project الذي خدع الكثير من المشاهدين فظنوا أنهم يتابعون مشاهد حقيقية لطلبة اختفوا بالفعل في ظروف غامضة بسبب ساحرة مشعوذة. حقق الفيلم أرباحاً طائلة فاقت 250 مليون دولار رغم أن ميزانيته لم تتجاوز 60,000. فتح هذا الفيلم الباب على مصراعيه للعديد من التجارب السينمائية المشابهة، أشهرها فيلم Paranormal Activity الذي اعتمد على تيمة البيت المسكون بالأشباح وقدمها عبر لقطات كاميرا المراقبة داخل المنزل مع بعض مشاهد الكاميرا المحمولة لنعيش اللحظات المرعبة في الفيلم من خلال منظور الكاميرا الثابتة والتصوير الليلي. نجح Paranormal Activity نجاحاً كبيراً وحقق ما يقارب 200 مليون دولار حول العالم رغم ميزانيته الضئيلة التي لم تتجاوز 15,000. النجاح الباهر لأسلوب الفاوند فوتج شجع العديد من صناع الأفلام على إنتاج تجارب مشابهة، فشاهدنا أفلاماً مثل The Last Exorcism, The Devil Inside، وجميعها أفلام لعبت على وترين عند المشاهد، هما خوفه من المجهول واحتمالية تصديقه لما يراه، خصوصاً وأن التصوير ليس بالحرفية السينمائية المعتادة التي نشاهدها في أفلام الرعب الأخرى. ما حتبطل الحركات ها؟ شيل هالتلزيق خلينا نشوف شو بده يقول. ريتا
حرمت. كانت غلطة ومش هكررها، مش هكررها. كنت عايز أعمل فيلم يكسر الدنيا ويجيب لنا ملايين. يجيب لنا ملايين ولا يجيب لنا الضغط اللي بتسوي لنا إياه؟ عموما نحن عرفنا كيف بدنا نعاقبك. رح نتركك هون ونمشي ونطفي النور ونجبرك تشوف كل أفلام الأرواح والأشباح من أول اختراع السينما. لا يا ريت، حرمت والله حرمت. دائما ما تثير أفلام الأرواح والأشباح جدلا داخل المجتمع. هل الشخص الذي تظهر عليه بعض الأعراض الغريبة يعاني فعلا من قوى شيطانية أم من مرض نفسي وعقلي؟ يشكك الكثيرون في صحة هذه القصص ويؤكدون على ضرورة وجود تفسير علمي لها، بينما يؤمن آخرون بصحتها ويعتقدون بوجود ظواهر خارقة لا تفسير علمي لها. وبين المصدق والمشكك تبقى السينما مساحة من الخيال الذي يحمل انعكاسات مقصودة أو غير مقصودة من الواقع، فأحياناً ندخل قاعة السينما باحثين عن إجابات لأسئلة قديمة حيرت البشرية وما زالت تحيرها. ريتا، احنا جاهزين. جرب شوي من اللي عملته فينا. شنو ده؟ ودي انت ما ناوي تحرم حركاتك دي؟ عبود، انت شلون سويت كذي واحنا مكتبينك؟ ده بجد والله العظيم، مش أنا ده. يا جماعة الموضوع شكله قلب بجد. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.